انا غنفتح معكم وحده باش تشوفوها كيفاش جات. انا فتحت معكم وحده، هانتوما بالحجم كبير، نتوما انا فتحت معكم باش تشوفوها كيفاش غتجي. نتوما الحشوه بالداخل هي باقا سخونة، نتوما كتشوفوا البخار كيفاش طالع ولا البخ ديال معمرين شهوة منهم، يجيو رطبين، يجيو رطبين بزاف بزاف. نتوما كيفاش كيجيو الحشوه ديالهم، يعني ما شاء الله. دابا ان شاء الله تمشيو معايا المطبخ وتشوفوا المقادير وطريقه التحضير.